وحياتك هات لنا 2 كيلو كمان عشان الزهر دول مش هيكفوني. ربنا يخليك لينا يا باشا. انت قلت لي بتاخد مرتب 800 جنيه؟ ايوه يا باشا. يعني انت بتقبض مرتبك اول الشهر يا دوب تنزل تفطر وخلصت. ايوه يا باشا. طب يا دي انت مش انا مدي لك نمره تليفوني وقلت لك لو تعوز حاجه بكلمني؟ بصراحه اتكسفت يا باشا. انت بتشيل كام كيلو دلوقتي يا تهامي؟ 185 كيلو يا باشا. بس انا اعرف ان انت كنت بتعدي 200 كيلو. زي ما انت شايف يا باشا، صحتي ما بقتش زي زمان وكل مدى في النازل. انا تعبان يا باشا. مروها انت. كل يا تهامي. تهامي انا عايزك تسيب الشغلانه بتاعت الجيم اللي مش جايبه تمنها دي. انت هتشتغل معايا. انا خدامك يا باشا. تاخد نيفه؟ انا بس مش عايز اكلفك يا باشا. يعني هي جت على النيفه؟ 2 كيلو نيفه تاني وحياتك.